أهلا وسهلا بكم، كل سنة وانتم طيبين بمناسبة رمضان وصوما مقبولا وإفطارا شهيا إن شاء الله. بمناسبة رمضان حبيت أحكي لكم قصة إياح حتب. هتقولوا لي إيه علاقة إياح حتب برمضان يا سيدي؟ هقول لكم تعالوا اسمعوا القصة. إياح حتب ملكة مصرية من الأسرة 17، زوجة للملك سكن رع. عندها طفلين أو ملكين، الملك كاموس والملك أحمس الأول. في فترة الأسرة 17 كان في احتلال للهكسوس على مصر، والحقيقة الملكة إياح حتب كانت ملكة مصرية بتحب بلدها ودافعت عنها بكل ما تملك من قوة. المهم إن جوزها الملك سخنرع مات وهو بيحارب الهكسوس، ومن بعده تولى الملك كاموس اللي هو ابنها الأكبر، وبرضه مات وهو بيحارب الهكسوس، إلى أن جاء الدور على الملك أحمس الأول إن هو يمسك الحكم ويحارب الهكسوس. بس الحقيقة الملك أحمس الأول لما مسك الحكم كان عنده 10 سنين، فما كانش يعرف ينفع يمسك الحكم يعني بصفة فعلية. فإياح حتب والدته أصبحت هي الوصية عليه، وبالتالي أصبحت هي أول سيدة قائدة للجيش المصري في الفترة دي. إياح حتب آه، كان بتنزل ساحة، يقال إنها كانت بتنزل ساحة المعركة بنفسها، وكانت بتحارب الهكسوس بنفسها. إلى أن كبر أحمس الأول، ووالدته طبعا ساعدته في إن هو يتخلص من الهكسوس، وبالفعل طردهم بره البلاد. ومش بس كده، هم لحقوهم كمان بره مصر لغاية لما يعني تلاشوا من الوجود. لما رجعت هي لمصر، استقبلوها المصريين استقبال حافل قوي، وقعدوا يغنوا لها واح وي إياح، أو واح وي إيوح، يعني أهلا بالقمر، أو القمر قد عاد بسلام. واحوي أيوح هي نفس الأغنية اللي احنا بنغنيها لغاية دلوقتي لما بنشوف الهلال ونشوف القمر بتاع رمضان، ونقول وحوي يا وحوي إياح، يعني أهلا بالقمر أو عاد القمر بسلام. فدي قصة إياح حطب مع رمضان. وكل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم.